امين بوسماحة ولا كولوم، الله يرحمهم ويوسع عليهم، دفنوهم اليوم، داو غير الاعمال تاعهم. والشعب الجزائري وكاع الشعب دعا لهم بالرحمه، خرجوا كاع les vidéos و les preuves تاع الخير اللي داروهم. الحمد لله. كان يغني بينه وبين ربي، والله يغفر له ولا يرحمه. ما غاديش يقولوا الحلال، حنايا غنى حلال بيدخل للجنه، الجنة على يد ربي، ربي يعرف شي يدخل للجنه. بصح هذا message les chanteurs اللي قال لك انتم كاع خرجتوا ائمه، احنا ما خرجناش ائمه. هذا المسؤولية غادي يتحملوها اماتكم وباتكم. نهار اللي غادي تموتوا ويبداو يخرجوكم في les vidéos تما تعرفوا. ثم راكم تحرحروا في اماتكم وباتكم، يقولوا هادو الرعاين يخرجوكم في les vidéos تاع الغنى تاعكم تاع العار، ثم تعرف كيف انت صاحبك كالي معاه. انا ما وليش نقرا فيكم confiance، ماشي كماكمش، ماشي كماكم، ما غادي نقرا فيكم confiance. هذا message لصحابه نيشان، لصحابه نيشان intime تاعه اللي كلاو الملح في رحبه امويه. les chanteurs اللي كليتو مع امين la Colombe بوسماحه، كليتو الملح وروحتوا لديارهم، وكنتو déplacer منا تل اوروبا و déplacer في رحبه. ايوا نهار اللي مات صاحبكم وليتو تغنوا والناس جاية معاكم. كيف انت صاحبك انت ما تغني، امه تبكي، بوه يبكي، الناس ما تعرفهاش، كانت تسمع les fans تاعو خلعوا، مازال راهم مدهوشين. انتم الخلعة تاع الموت ما خلع ما دهشتكمش، سما موتكم باينه، راهي باينة كي تكمل عليكم. المهم جيت نخبركم، غادي نهار اللي تموتوا، هذه ما كاش اللي يعرفها، نهار اللي تموتوا وغادي تركبوا ترقدوا في قبركم، غادي مواتكم يبكوا عليكم على les vidéos اللي خرجوكم، les vidéos تاعكم هادو les messages وهادو الغنى تاعكم تاع العار وتاع الزينه، يقولوا خرجوا اماتكم هكا ينضروا. سما الرحمة وما غاديش يسواوها. تجي عندهم قالش هيا باين شفق عليك. انا شني وشين واحد شكام chanteur تاع ائمة راهم يموتوا وما راهمش يديروا عليهم كيما راكم ديروا عليكم انتم. حنا بغينا لكم العبره، خاطر كاين واحد les chanteurs عندهم كلمات غنى حرام، صعب خلي كلمات رانا نترحموا عليهم على الاقل، الله يرحمه الله يرحمه، كلمات شابين طيبين. كاينين واحد les chanteurs انا كيما الشيخ ناني، الشيخ العجال، بلال الصغير، بلال الكبير، كاين les chanteurs توما سموهم لنا وحنا نطلعوا واحد فيهم يستاهلوا التوبه، ولاد حلال، ولاد حلال، تعرفهم الناس تاع خير، les chanteurs الناس تاع خير، ما يديروا خير اكثر من الائمه، خير ثاني بعد المصايب والمشاكل. الله يعفو عليهم، الله يجعل ربي، نطلبوا من ربي الهداية. انا كاين واحد يطلب لهم الهداية من قلبي، من قلبي، خطا علاه يهضروا هضره شابه. انتم وصلتوا دخلتوا الناس زينه، هبلتوا كاع الناس، كاع ولاو يتسوقوا، كاع ولاو يطيروا، كاع ولاو يحرقوا، حركتوهم، هبلتوهم، طلقتوهم. غنى كي داير غنى راكم تفركتوا به الديار، هذا غنى ولاو يساعفوكم وانتم وليتوا ائمة تاعهم. الهضرة اللي ديروها انتم ولاو يديروها هم. ربي يهديكم. حنا والله على واحد من الناس اقسم بالله لا راهي تغيظني من يموت واحد ويبداو يطلعوا له في les vidéos تاوعا قدم، ماني نخمم بالاهل تاعكم تاع بحر عليك، روح suicider ولا دير حاجة ولا روح، نخمو بالاهل تاعكم. انت اين في قبرك هما مطلعين الغنى تاع الزينة تاعك والعهره تاعك عجبتك. حنا ما راناش باغيين عليكم كامل غير ربي، كاع فينا العيوب وكاع فينا الديفويات، بصح الديفويات تاعنا مش كيما تاعكم. نتوما راني نشوف بكم راكم داخلينها غير شكيمه وشيتا والحيس، خارجين للعيب وطالعين بالعلام تاع الرجله. هادي حنا بواتنا تربوا على العمايم، على السطره والحشمه، différence بيننا وبينكم. نتوما تربيتوا على الديوت ديو، وليتو ديوتي راضيين، تجيكم كلشي normal، تقول راكم دايرين طلامس للناس. تا شوفوا فيك رخيص وشكام والناس يقول لك او تا ساعات يقول لي حسابكم اللي يتبعوكم.